Mes élèves, j'espère que vous allez bien. Toujours dans l'unité 1, en avant la 5e année, semaine 4 et 5. Aujourd'hui, on a la leçon du grammaire, la page 18. صفحة 18. Objectif أهداف ديال هذا الدرس. Consolider la notion de déterminant، يعني تثبيت ودعم معلومة les déterminants، يعني المحددات، يعني خصنا نعرفوا ما هم زعما شنو هما المحددات les déterminants. Identifier le genre et le nombre، تحديد أو تعرف على le genre et le nombre، ولا غادي نحددو le genre et le nombre d'un nom من à partir de quoi؟ À partir de son déterminant. يعني هاد les déterminants هما اللي غادي يحددوا لنا le genre et le nombre. le genre هو النوع أو الجنس، واش féminin ولا masculin، مذكر أو مؤنث، et le nombre يعني العدد ديال داك لو نون. est-ce qu'il est singulier ou pluriel، مفرد أو جمع، يعني هادشي كامل غنتعرفوا عليه à partir des déterminants، محددات. d'accord on commence. عندنا هنا les déterminants المحددات. j'observe et je découvre، ألاحظ وأحدد. سليم est un élève sérieux. سليم واحد التلميذ معقول ومجد ولا جاد. cette dame et cet enfant chantent. هذه السيدة وهذا الطفل يغنون كيغنيو. ce jour-là, monsieur Rajibi, le directeur, est arrivé dans son bureau assez tôt. ce jour-là هذا اليوم monsieur Rajibi السيد المدير الراجبي est arrivé جا البيرو ديالو شوية بكري. d'accord. Deux, je manipule et je réfléchis. قلنا عندنا هنا je manipule et je réfléchis. la première question كتقولنا entoure les noms propres de personnes. entoure دور على les noms propres de personnes، الأسماء الخاصة ديال الأشخاص. غنشوفوا لي تكست ونشوفوا الأسماء اللي خاصة بشي شخص، يعني كل واحد عنده واحد لو نون بروبر ديالو خاص به هو، ممنوش جوج ولا ثلاثة. يعني شوفوا سليم est un élève sérieux، un nom propre عندنا هنا هو سليم. شنو قالوا لنا عليه؟ ندوروا عليه. حنا دورنا على سليم. cette dame et cet enfant chantent، هنا ما عندناش شي نون بروبر. ce jour-là monsieur Rajibi le directeur، هيا Rajibi c'est un nom propre ديال le directeur، الاسم ديالو الشخصي أو الخاص. راجيبي غادي ندورو عليه. صافي احنا جاوبنا على السؤال الأول. souligne les autres noms dans les phrases. quelle est leur nature. غادي نسطرو نقراو les autres phrases ونسطرو على الأسماء اللي بقاو لنا. quelle est leur nature، غادي نسطرو عليهم ومن بعد نعرفو شنو هي النوعية ديالهم. نقراو la première phrase. سليم est un élève sérieux. فين هو لو نون اللي عندنا؟ élève est un nom، غادي نسطرو عليه. صافي. cette dame et cet enfant chantent. شنو فين هو الاسم اللي عندنا هنا الاخر؟ عندنا dame c'est un nom. et cet enfant aussi c'est un nom، اسم. ce jour-là jour c'est un nom، يوم. حنا سطرنا عليها. monsieur Rajibi le directeur راه هو حتى هو اسم مدير، حنا سطرنا عليه. est arrivé dans son bureau assez tôt. نشوفوا شي اسم اخر عندنا هنا un bureau، le bureau est un nom aussi. حنا سطرنا على لي نون الاخرين اللي بقاولنا. شنو قال لنا؟ quelle est leur nature، شنو هو النوع ديال هاد الاسماء اللي سطرنا عليهم. شنو قلنا في الاول؟ سليم اي راجيبي، هادو سو سون دي نون بروبر، يعني اسماء خاصه. هادو élève dame enfant jour
directeur bureau يعني اسماء كنقولوا لهم دي نون كومان يعني مشتركين يعني كاين اليف و اليف يعني كاع التلاميذ كنقولوا لهم اليف يعني مشترك ما بين هذا الاسم ديال اليف يعني مشترك ما بين جميع التلاميذ ماشي غير تلميذ واحد اللي كنقولوا له انت اليف يعني كاع التلاميذ سو سون دي زيليف دام سيده جور يوم ديريكتور مدير بيرو يعني هادو سو سون دي نون كومان اسماء مشتركه يعني كاع البيرويات كيجمعوا كياخذوا الاسم ديال بيرو يعني ما بيرو ما كنقولوش غير واحد المكتب واحد اللي كنقولوا له هذا سي ان بيرو جميع المكاتب سو سون دي بيرو اوسي لي ديريكتور اي واحد عنده المهنه او المهمه ديال اللي كياخذ المهمه ديال المدير كنقولوا له مدير يعني ما كاينش غير مدير واحد داكور هادو سو سون دي نون كومان اسماء مشتركه احنا سطرنا عليهم نجاوبوا هنايا نكتبوا ce sont des noms communs quelle est leur nature nom اسماء مشتركه des noms communs d'accord شوفوا السؤال الثالث شنو كيقولوا لنا فيه entoure le petit mot qui précède chaque nom دورنا على واحد الكلمه كتكون صغيره كي بريسيد اللي كتسبق شاك نو من هادو اللي سطرنا عليهم هاي قبل منهم واحد الكلمات صغيورين غندوروا عليهم كوتيا سوليني يعني غادي نجيبو ستيلو وغادي ندوروا على هاد الكلمات الصغيره اللي كتسبق لنا هذا هنا عندنا ان élève sérieux دام شنو سابقاها 7 enfant شنو سابقها 7 هنا في الاصل كنقولوا سو enfant يعني ولكن ملي جايه فايال او افيك اون اوتر فايال ما كتجيش حتى في النطق كتجي شويه ركيكه كنقولوا 7 enfant سو جور سابقها سو ديريكتور شنو سابقها لو est arrivé dans son bureau سابقها son هادوما لي بتي مو اللي سابقينا هاد لي نون كومان لي سطرنا عليهم ندوزو دابا نشوفو السؤال الثاني شنو طالبين منا 4 Quelle information nous donnent ces petits mots qui précèdent les noms communs شنو هي المعلومات اللي كتعطينا هاد لي بوتي مو اللي دورنا عليهم شنو كيعطيونا المعلومات اللي كيعطيونا على هاد الكلمات يعني شنو الدور ديالهم شنو المعلومات اللي كيعطيونا على هاد الكلمات اي كومون لي زابيلطون وشنو كنسميوهم بحال مثلا هنايا اليف شنو سابقها 1 وشنو كتقولنا هاد 1 على اليف كتقولنا بانه 1 يعني واحد الي سانغولير و الي ماسكولين مذكر مفرد ان élève يعني تلميذ واحد يعني هاد الدور ديال هادو كيعطيونا معلومات sur le nom est-ce qu'il est masculin ou féminin pluriel ou singulier عاوتاني هنايا 7 دام كانت كتبان لكم مزيان معليش 7 دام هنايا اون دام عندنا سبقها 7 وهاد 7 كتقولنا بان هاد الدام راها فيمينا مؤنثه ومفرده سينغولير فيمينا enfant ولد هاد سو ولا 7 كتقولنا بانه هاد enfant الي سينغولير masculin aussi pour jour عاوتاني سو مفرد ومذكر singulier masculin le directeur le masculin singulier son bureau masculin singulier ça fait قلنا quelles informations nous donnent ces petits mots qui précèdent les noms communs نديرو ces petits mots يعني الدور ديالهم ces petits mots nous informent ولا nous indiquent que كيوريونا ولا كيقولوا لنا بان nous indiquent que le nom
nous indique que le nom شنو قلنا est masculin ou bien plus féminin ou bien pluriel ou bien singulier. صافي كيعطيونا معلومات كيقولوا لنا واش لو نون اسكيلي masculin féminin pluriel ou bien singulier. قلنا comment les appelle-t-on شنو كنسميوهم. ce sont des déterminants. ce sont des محددات des déterminants. هنايا سي بوتي مو nous indique هنايا نديرو سي انا خطأت سمحولي سي كيوريونا si est-ce que le nom est féminin, masculin, féminin, pluriel et singulier. D'accord? D'abord, je retiens. Les noms communs sont le plus souvent précédés d'un déterminant. يعني الأسماء المشتركة هما الأكثر يعني هما اللي مسبوقين أغلبية كيكونوا مسبوقين بلي déterminants. qui permet d'identifier leur genre اللي كتمكننا باش نعرفوهم le genre ديالهم النوع masculin ou féminin et leur nombre singulier ou pluriel. يعني les noms communs كما سبقنا شفنا بحال école élève directeur هادو قلنا هما les noms communs الأسماء المشتركة هما اللي غالبا هما اللي كيكونوا مسبوقين بلي déterminants بالمحددات باش كنتعرفوا على le genre et le nombre ديالهم. دابا غادي نتعرفوا على الانواع ديال لي ديتيرمينون. لي برينسيپو ديتيرمينون سون يعني المحددات الرئيسيه هي والاكثر استعمالا عندنا لي زارتيكل لو لا لي ال هذه ملي كيكون عندنا ال ابوستروف ملي كيكون عندنا شي نوم مسبوق بون فويال ولا اش مويه ولا ان اون دي دو او هادو لو لا لي هادو لي زارتيكل كنقولوا لهم لي زارتيكل ديفيني يعني معرفين بالعربيه كنقولوا اسم معرف لو لا لي لي زارتيكل ديفيني كنعرفوا واحد التلميذ بحال كنقولوا ليليف الفلاني يعني واحد محدد واحد التلميذ محدد. لا لي هذا بور لو بلوريال هذا بور لو singulier féminin هذا لو singulier masculin. un une des هادو sont des articles indéfinis يعني نكرين الأسماء نكرة. un une des كنقولوا une fille واحد البنت يعني ما عارفينش بالضبط شكون واحد البنت شكون هي. des هي البلوريال ديال une. du au et au هادي بحال البلوريال ديال هادي بحال كنقولوا je vais au marché الاصل ديالها كنقولوا à le marché ولكن ما كتقالش وما كتجيش في التعبير كنقولوا je vais au marché هذه بلوريال بحال دابا كنقولوا aller كنديروا او في بلاصه ديك aller كنديروا او. داكوغ دابا لي زادجيكتيف بوسيسيف لي زادجيكتيف ديال الملكيه ما تا سا هادو معرفات محددات كيحددونا بحال اللي شفنا في لو تكست الاول سون بيرو يعني المكتب ديالو سا كلاس بحال كنقولوا ما تروس يعني لا تروس ديالي يعني محدده عرفنا ديال من لا تروس. داكوغ ما تا سا هادو بور لو singulier féminin كتكون عندنا شي حاجه singulier féminin كنقولوا لها ما تا سا. le singulier masculin mon ton son mon stylo ton cartable son jardin mes tes c'est هذه ملي كتكون عندنا pluriel شي حاجه pluriel notre votre leur nos vos leur هذه كل وحده المهم على حسب السياق ديال لا فراز كنستعملوا هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف. داكوغ دابا غنشوفوا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف.
ديال الإشارة، أسماء الإشارة. ce cette et c'est. بحال دابا هنايا في الفراز اللي عندنا ce jour là، يعني هذا اليوم، يعني اليوم راه محدد، il est déterminé. ce jour là. cette هذه قلنا كنديروها ملي كيكون عندنا لو نون اللي تابعها بادي commence par une voyelle. cette هذه كنقولوها لشي حاجه كتكون عندنا féminin مؤنثه ولكن مفرده singulier. cette dame، cette maison، cette femme. c'est هذه pluriel، البلوريال كتقال الفيمينا يعني المذكر والمؤنث، الفيمينا اي لو سينغولير ولكن بلوريال. سي داكوغ. هادو هما المحددات ديالنا خصنا نعقلوا عليهم. قلنا عندنا لي زارتيكل، لي زادجيكتيف بوسيسيف اي لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. passe maintenant à je m'entraîne. دوزو je m'entraîne. قالنا سولين لي ديتيرمينون. غنقراو هاد الباراغراف وغادي نسطروا على المحددات لي ديتيرمينون. لو بوتي شابرون روج. فين عندنا المحدد هنا لو ديتيرمينون؟ عندنا قلنا هو لو. Le petit chaperon rouge se promène dans la forêt. La, déterminant la forêt, singulier féminin. Elle va rendre visite à sa grand-mère. مشات تزور الجدة ديالها. ça هذه قلنا adjectif possessif. جدتها. Elle porte un panier. تحمل سلة. Le panier هذا c'est un nom commun وهذا c'est son déterminant. هذا كي قلنا un panier يعني masculin singulier. Dans ce panier وفي هذه السلة ce هذا adjectif démonstratif ديال الإشارة. Il y a des œufs et du fromage. Des œufs. هاهي دي. هذا article. Et du fromage. Du تهو article. صافي حنا سطرنا له على les articles. Les déterminants plutôt. Complète les phrases avec les déterminants qui manquent. كمل الجمل بالمحددات اللي ناقصه. حنا غنقراو لا فراز وغنشوفوا شنو اللي غادي تجينا في الجمله ديالنا. جلال باس. شنو غادي نديرو هنا؟ جلال باس او كوليج. الو كوليج كترجع او كوليج. جلال باس. واش كيبان لكم هاد الخضر؟ كيبان او كوليج. l'élève s'approche du tableau. التلميذ يقترب من الطابلو، من السبورة. l'élève s'approche du tableau. في عوض ما نقولو de le tableau كنديرو du tableau. صافي. je suis fière de professeur. dit directrice parent. دي ديريكت دابا هادي شي مديره كتهضر على هاد الاستاذ هذا كتقول له انا جو سوي فيير ديال هاد الاستاذ، انا فخوره بهاد الاستاذ. دي لا ديريكتريس او بارون تقول المديره للاباء انا فخوره بهذا الاستاذ. هذا قلنا هي سو يعني كتشير له كتقول له هذا سو يعني démonstratif adjectif démonstratif. je suis fière de ce professeur. أنا فخورة بهذا الأستاذ. ce dit la directrice لا المديرة. aux parents في عوض نقولوا à les parents on dit aux parents يعني pluriel. je m'évalue. donne le genre et le nombre des noms soulignés. دابا حنا غادي هما عطاونا قبيله لي نون حنا درنا لي ديتيرمينون. دابا حنا غادي نحددوا لهم لو نومبر دي نون سولينيي لو جونغ اي لو نومبر. غادي نحددوا واش النوع والعدد واش فيمينا
masculin singulier pluriel مذكر ولا مؤنث جمع أو مفرد. نشوفوا phrase A. Papa revient du jardin. هاد جاردان شنو لو جونغ ديالها؟ واش كنقولوا لو جاردان ولا لا جاردان؟ لو جاردان دونك singulier singulier masculin يعني مذكر ومفرد. masculin كيبان لكم masculin singulier مذكر مفرد. Papa revient de le jardin du jardin. كنقولوش de le jardin du jardin. La bibliothèque est ouverte. المكتبة مفتوحة. La bibliothèque. وباش غنعرفوها غنشوفو الديتيرمينون ديالها شنو. هذا لا دونك féminin singulier مؤنثة مفردة. غنديرو féminin singulier مفردة مكتبة وحدة. Ces colis sont arrivés ce matin. Ces colis sont arrivés ce matin. Ces colis هذا سي غير من بعدا اول حاجه كتبنا انه pluriel avec s و c avec s pluriel. دابا نعرفوا شنو واش مذكر ولا مؤنث féminin ولا masculin. كنقولوا ان كولي ولا اون كولي ان كولي دونك masculin. وشنو لو نومبر العدد يعني بزاف الجمع masculin pluriel. Sont arrivés ce matin. Ce matin, ce. Le déterminant ce ou l'adjectif. Il y a un démonstratif ce هو اللي كيبين لنا matin شنو هو. يلا شنو هو. ce أول حاجة masculin مذكر. كنقولوش cet matin. Ce matin masculin. والعدد le nombre il est singulier مفرد. بلاصة هنايا singulier صافي هيا كتبان. ندوزو دابا la dernière question ou bien le dernier exercice 8. classe ses déterminants. يعني عطينا هنا دي ديتيرمينون حنا غنديروهم في الطابلو ديالهم. واش ارتيكل ولا ادجكتيف بوسيسيف ولا ادجكتيف ديمونستراتيف. وهادشي كله هو عندنا هنا جو روتيان يعني هادشي خصنا نحفظوه. كلاس سي ديتيرمينون. سو شنو قلنا سو سي ان ادجكتيف ديمونستراتيف ديال الاشاره دونك غنكتبوه هنا ادجكتيف ديمونستراتيف سو. لا article غنكتبوه في article. ان حتى هو article ولكن indéfini يعني نكره. ان او article حتى هي غنديروها هنا. notre ديال لا بوسيسيون ديالنا notre دونك adjectif possessif notre. l'heure حتى هي ديال لا بوسيسيون ديالو ولا ديالهم. set ديال الإشارة adjectif démonstratif هذه set. c'est ديال لا بوسيسيون ديال الملكية ديالو ses stylos ses affaires. mon حتى هي ديال لا بوسيسيون mon ديالي mon cartable mon bureau. صافي نتمنى يكون هادشي مفهوم. الى حصه قادمه ان شاء الله بحول الله. دابا حنا سالينا لا باج 18. à la prochaine séance.